وأهلا بكم في حلقة جديدة مع فكرينو العبقري. اليوم راح أوريكم اختراعي الجديد. اليوم اخترعت هي البوصلة، وبالحقيقة هي ما بتشير للشمال مثل ما مفكرين، هي بتشير لرغبات اللي حاملها. وهلأ خلونا نجربها. لك شو أعمل بحالي؟ الموز نقطة ضعفي. بعرف إنكم حابين مغامرة جديدة وأنا أكيد بالخدمة، بس قبل كل شيء لا تنسوا زر ال like والاشتراك يا حلوين. ما عم لاقي شرارة الشقي، ما بعرف وين راح. يمكن رح يصطاد شي ياكله، هو ما بحب الموز، لكن رح روح بدونه هي المرة. خلصنا، يلا لننطلق. ما بعرف وين رح تاخدني هالآلة هي الغبية هالمرة. يا ترى وين أخذتني هالآلة الملعونة هالمرة؟ المكان هون بجنن، بس حاسس حالي متوتر شوي. شو هاد؟ شو صار بهالمغامر يا ترى؟ مبين إنه صار له زمان طويل بهالمكان. وأخيرا وصلنا على شط. المنظر هون أحلى بكتير. يا ترى شو ناطرنا؟ يا إلهي، سفينة قراصنة! شو عم يصير؟ فين أنا بالضبط؟ مبين اللي كانوا بالسفينة نزلوا على هي الجزيرة. يمكن هدول القراصنة يكونوا خطيرين. خلونا نشوف هي الآثار لوين رح تاخدنا، بس لازم نكون حذرين. يا لطيف، وقعنا بالفخ. يا ربي دخيلك. أظن عرفت القصة هلأ. مبين رجعت لزمن القراصنة، قراصنة الكاريبي. يمكن لاقي جاك سبارو. مبين إنن آخديني على سفينتن. اللي كان بيحلم يركب بسفينة قراصنة يكتب لي بالتعليقات. لكن مبين هاد هو الزعيم تبعن. سمعتوا عم يقلن هاد اللي صدتوه للعشاء الليلة؟ يا إلهي، بدون ياكلوني. بعد مفاوضات مع الزعيم أقنعته إني ما بنفع للأكل ولحمي مر. بس قرر يخليني واحد من طاقم السفينة. وهلأ يا حلوين شوفوا القرصان فكرينو بكامل أناقته، الرقعة والعصابة والجاكيت. أنا جاهز للمغامرة. شوفوا معي يا جماعة السفينة محلاها. رح آخذكن بجولة جوا هالمركب، بس مو ببلاش. ها، كبسة like واشتراك يا صديقي لحتى تستمتع معنا. هذا الزلمة ما بيحكي، القبطان أصله لسانه لأنه أكل السندويش تبعه وحط هالببغاء يحكي محله. هذا هو عالم القراصنة يا صديقي. هذا اسمه كيكو القرصان، فقد رجليه التنتين بسبب سلحفاة عملاقة، بس اللي بحير كيف عم يقدر يمشي بهدول الخشبتين. الكابتن بده ياني اتسلق كل هد لفوق، مفكرني قرد عن جد مثلا؟ لك ادعوا لي يا جماعة. أكل القراصنة المعتاد. بتمنى لو كان هذا برميل موز. يا لطيف، شو هالأكل الغريب، حتى ريحته بتعقد. هاد الطباخ مو طبيعي. شوفوا يا جماعة، هاي خريطة الكنز، هون رح نلاقي كل شي. دخلنا وسط عاصفة. يا ربي شو رح نسوي هلأ؟ يا ساتر، السفينة رح تنقلب. يا جماعة شوفوا هالموج، خلصنا، السفينة عم تغرق، الكل عم ينط.